غادي نحتاجو واحد شي 2 معالق ديال عرقسوس مطحون. عندي 2 معالق، يكون الكميه كلهم قد 2 معالق تاع عرقسوس مطحون، 2 معالق ديال حب رشاد، بطبيعه الحال هادشي غادي يكون منقي مزيان، حب رشاد، 2 معالق ديال السانوج، 2 معالق كبار ديال زريعه الكتان، وواحد هولس كحله. غادي ناخذ واحد المقله، غادي ناخذ مقيله غادي ندير فيها زريعه الكتان والسانوج وحب رشاد. غادي نصهد هادشي كامل عندي في، غادي نزهدو في المقله غير يشم شويه العافيه غير يسخن. هانتوما البنات بعد ما سخنتو، هي سخنتو في العافيه ماشي ما قليتهمش، غير باش يطحنوا ليا مزيان. ما درتش معاهم عرقسوس لان عرقسوس عندي مطحون. درت هنا سميتو زريعه كتان وحب رشاد والسانوج. دابا غادي نديهم غادي نطحنهم شويه. هانتوما البنات راه ما طحنتوش مزيان، غير فرش غير مفرشش واش كي تنقولوا ليها بحال هكا، غير واحد 2 ضربات في الماكينه. دابا غادي نزيد عليهم عرقسوس، غادي نخلط هذا الخليط كامل. وها هي هما الاعشاب ديالي واجدين. كونوا متاكدين البنات كاع اللي فيه الكحه. انا الا شفتوا الفيديو ديال البارح راه ما خلاتنيش الكحه لا نصور وتجهد عليا حتى بالليل، ما كتخلينيش نعس والحمد لله. بدالي انا يعني كنهضر معكم عادي. دابا غادي ندير هذا الخليط نديروه في قرعه. هانتوما البنات بعد ما درت الوصفه الاعشاب ديالي في قرعه، غنوريكم دابا طريقه الاستعمال. كناخذ معلقه بحال هكذا، كنديرها في كاسرونه، غادي ندير جهد كاس ديال الماء، الجهد اللي غنشربوه، وغادي ندير واحد هولس غادي نديرها معاهم، وغادي نخليها غير واحد شويه فوق العافيه بما يذوب ديك الهولس، ولا خويو عليها الماء طيب. بعد ما ذوبت هولس غادي نصفي الخليط، وها المشروب ديالي عرفتي واحد الريحه ديال الهولس مع السانوج مع دوك الاعشاب، عرفتي واحد الريحه رائعه. انا غادي نشربو قدامكم. بسم الله. الله باقي سخون. عرفتي المذاق ديال عرقسوس مع هولس ودوك الاعشاب واحد بلا سكر بلا والو. شربوه اصلا هو فيه اللوغو حلو مع هولس. كنتمنى تشربوا هذا المشروب وتنعسوا في امان الله، وان شاء الله تصبحوا صحه سلام. انا جربتها صراحه ولقيت عليها استحسان وبغيت نشاركها معكم باش تعمل فائده على الجميع. وعافانا الله وعافاكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالبارطاج وبلايك باش تعمل فائده على الجميع، وبصحه وراحه.